انت ليش بس سرقت الفراطة وما سرقت الدولارات ولا المفتاح ولا حتى الموبايل ما سرقته؟ ليش بس سرقت هاد؟ لأنه يا أخي أنا قلت لك إني مو حرامي. لك كيف مو حرامي؟ ولك ما خولتني، مانك حرامي وسرقت هدول. لك شو قصتك انت؟ لأنه يا أخي لازمني، لأنه إذا ما سرقت هدول اليوم بننام أنا وإخواتي جوعانين. ايوه، لك لو عم تشتغل ما كان سرقت. لا، مين قال لك إنه أنا ما عم اشتغل؟ أنا عم اشتغل، بس أنا ساحب سلفة كتير ومعلمي ما عم يعطيني، وراتبي دوبه يكفيني أجار البيت أصلاً. ايه، ما عندك اخوات؟ ما عندك قرايبين؟ ليش ما تروح تطلب من اخواتك؟ اكيد في عندك حدا. أول شي يا أخي قرايبين ما في، أنا بغربة وعندي أخ واحد هو.